يعني قبل كان الموسم مالي يلزم مثلا 30 مليون، هسه الموسم مالي ما يلزم حتى 1.5 مليون. ماي انا بالسنة كنت بالسنة، هسه ما اسقي مرة، بالسنة يجيني مرة، لو تشرب بالسنة لو ما تشرب. قبل 10 سنوات او اكثر بالسنة بالشهر اسقي 3 مرات ماي حلو، 3 مرات اسقي ماي حلو، يعني بستاني متوازنة ويا النمو ويا الجو. زين هسه ماي حلو ماكو، تصحر، الملوحه صعدت عندنا، مبازل ما مسوين، الانهار كلها اندفنت، ناس استغلتها، هذا السبب.